السلام، رجعتكم اليوم فيديو جديد. في هذا الفيديو جبت لكم اسعار تاع اليدات تاع Nintendo Switch. اللي قبل ما نشوفوا اسعار les manettes هادو تاع Nintendo Switch، اشتركوا في القناة اذا ماكوش مشتركين، ديروا j'aime الفيديو وزيدوا اعطوني افكار اذا حابين ديروا لكم تحت، وروحوا شوفوا الانستغرام تاعي اذا حابين ديروا l'abonner، نحط لكم في الوصف. وثاني واسمو شوف فيديو اللي ما شاف السعر تاع Nintendo Switch راح شوف الفيديو ده وحاب ويبداو. ثاني الاسعار هذو راح نوريكم راهم يختلفوا من بلاصة لبلاصه، كما ما نقول لكم كل واحد شحال راهو يبيع على حسب وثاني كاين ال copie تلقاوه ماشي كلش original. بصح في ال copie في Nintendo Switch ناقص، في ال Xbox ناقص، في ال Play معمره ال copie تاع les manettes. هاي نهضر على les manettes. وشوفوا ثاني الفيديو اللي فاتوا على اسعار les manettes تاع Play 4 وال Xbox 1 1 S والاجهزة ثاني ندير لكم. المهم نبداو. ال manette هذه الاولى جاية manette normale، شغل surtout تكون مركبة في تلفزيون تخدم بها هكذا، ديرها لك دير 1,650,000. هذه جاية manette يدها، هذه تشريها ما تجيش معاه. هاهي هذه جديدة يبيع فيها 1,650,000. بالنسبة لهذه prix نوريهم لكم، ماشي تروحوا تلقاهم بالضبط. هاي كما قلت لكم كل واحد شحال يبيع، وثاني ممكن تلقاوها رخص من هكذا، وثاني شوفوا على حسب اذا original ولا copie ولا بالكم. هاي لك هذه الزوج هذه واش كي الفيديو اللي فات قلت لكم تقدروا تبدلوهم وديروهم بالوان كيما تحبوا ولا اخر. هادو هما تشروهم هكذا او كاين بزاف الوان، بصح غاليين، دير 1,450,000. هادو راهم ال prix تاعهم غير 1,400,000، 1,450,000، ماشي يبيعوا فيها ب1,000,000. هذاك اللون الاصفر، هذاك الكحل او هذاك الوردي مع الاخضر ولا الماء ولا مش وردي حامق ولا الازرق مع الازرق مع الاحمر، الازرق الفاتح مع الاحمر. هذوك اللون هذوك راهم هما اللي متوفرين بزاف بزاف. وكاين ثاني نسخ يجوا باليدات هذو تاعهم، هذو ما ماشي يدات بصح مسمينهم، هذو مسمينهم Joy-Con، مش اسمهم Joy-Con، تقول اسم ياباني ولا صيني. هاي لك هذه، هذو ما بيش عليهم يبانوا لي copie، والله ما على بالي لا وحاطهم برا، نحطهم في شكاير. هذا يبيع فيهم 1,450,000 ثاني، ما بيش علاه 1,450,000. هاي لك وهاي لك هذه Joy-Con واسمها manette Switch دير 1,450,000. هذه الكحلة يعني تجي كامل اللون تاعها كحل. هاي ليك. وثاني هذوما زعما كتجيب وحده هم كاين فيهم اللي ماشي original، copie كاين ولا كاين برك كوباوه مليح في Nintendo، ال copie تاعهم copie مليح. واسمو ال copie تفيق له في ال batterie والشكل يكون قدامك تفيق له. ال batterie تاعو تمتم طيح ما يشدش مليح، و ثاني ما يفسد تمتم، يفسد تمتم. هذوك ممكن يتكسروا، ممكن يروحوا، ممكن عفايس يروحوا لك فيه. وثاني ان ال chargeur تاعو، ال chargeur تاعو ما يتباعش معاه، يجي وحده. سما دوك تشريهم تشري يدات برك، chargeur ممكن تلقاه في الباطا تاعك، يتباع ثاني اكسوار وحده، بصح ال chargeur تاعو تلقاه في Nintendo تشريه داخل كاين واحد. هم هذو خضوره، اللي شفناهم قبل، الخضرة والوردي، الاحمر والاخضر والوردي. هذه هي اللي كدير 1,400,000. هاي ليك او كاتب جديدة، بصح تبان هذه مش كانت جديدة ماشية، ماهوش كاتب جديدة، كاين بويضة مليحة. كيما هذه ماشي جديدة ماشية. هو ثاني قبل ما نكمل نشوفوهم كامل، اللي راهو مازال ما اشتركش ودار فيه j'aime ولا اشترك ومش داير j'aime يدير فعلوا الجرس باش. ثاني يوصلكم كاع les vidéos اللي من بعدها. وثاني بالنسبة ل Nintendo Switch ماشي كيما زعما ال Xbox وال Play 4، surtout ال Play 4. Xbox فاش منه بزاف في les manettes، تلقى واحد les manettes تلقى شكل كاع واحد اخر، ماشي كامل تاع سوني ولا، بصح تمشي فيه كي تشريها على اساس تمشي فيه، هذيك على اساس تمشي فيه normal. كيما هذوك هي هذوك ما كاش منهم بزاف في ال Nintendo تلقى بزاف ال Nintendo ماشي تلفت لي كاع جاينا. Nintendo ما تلقاش فيه بزاف النسخ، Nintendo ما تلقاش فيه بزاف النسخ اللي فيهم ال copie ولا. كما قلت لكم ال Nintendo ما تلقاش فيه بزاف ال copie ولا اخر، تلقى واسمو تلقى نسخ نروح ونجي. يعني عاود جيت فزتوا لي كامل الفيديو، نعرف كانوا يعيطوا الاخر تلفت لي كاع واش نهضر. معليش تجاهلوا هكا ما صرا والو. فقلت لكم كما ال Xbox كاين وال Play كاين نسخ يده كامل شركات برك كيما Spirit of Gamer خادمين manettes تمشي تاني في ال Play 4. في Nintendo ما كاش هذوك les manettes منا ومنا، Nintendo لازم تاع Nintendo هما اللي يمشوا فيه برك. على بها ما تلقاش ال copie منه بزاف، بصح كاين اللي copier يبدلوا من les manettes الفاسدين و les manettes الاخر، هذوك يدوا واحد العفسة اللي تقرا في ال Nintendo الاخر. وثاني هذا ما حبيت نقول لكم شغل ما كاش les manettes بشكل واحد اخر ولا بعفايس واحد اخرين في ال Nintendo متوفرين بزاف، كاين غير في تاع ال Nintendo هذا. هاي لك هذه دير مليون ماشية، ماشية هذه normalement ماشية، باينة ماشي جديدة، يبيع فيها مليون و négociable، يبي ينقصنهم ولا اذا حب كي ت négocier معاه. هذه ثاني مليون وكاتب fixe، هذه ماشية. هذه النسخة تاع اللي تلعب بها هكا بيد، هذا الشكل تاعها يشبه شوية ال Xbox ولا manette تاع ال Play 5 جديدة، ولا غير حاسس يشبه لها شوية شوية ماشي بزاف. هاي لك هذه تاني كيما الاولى 1,450,000، هاي جاية بالاصفر والكحال وتحتها جاية كحلة كامل. هادو الوان برك. ثاني هاي لك الاخرى هذه دير 1,399,000، هاي تبان جديدة. هذه 1,400,000 تاع Nintendo Switch Pro، هذه اسمها manette Pro، هذه Joy-Con. ثاني دوك نوريكم تصاور واحد اخرين. هاي ليك الشكل تاع هذه كيف دايرة. هاي ليك هذه شكلهم كيف دايرة، هادو الوان واحد اخرين في الجزائر ماشي متوفرين بزاف الالوان. ثاني كاين modifiés كيما هادو modifiés يبيعوهم ثاني، يجيبوهم يبيعوهم في مواقع الاخر، بصح اغلبيتهم متقدرش تكومونديهم للجزائر. وهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم فيديو مقبل. كي تلفت لي واش نهضر هذيك، يعني برك عيطوا لي هكذا كانوا يطردوا هذيك تلفت لي واش نهضر normal. جهلوها معليش. غير شوف هذا الفيديو اللي صرانا. وثاني ان شاء الله يكون عجبكم فيديو فتكم به. اشتركوا في قناتي مشتركين، ديروا j'aime الفيديو، روحوا شوفوا فيديوهاتي القدم اللي راني دايرهم، وديروا لهم j'aime ولا partagez اذا حبيتوا. وهذا مكان فيديو اليوم، والسلام عليكم. انا مازال باش نروح حتى ديروا j'aime واشتركوا كامل اللي مازالوا هيا درك يشترك، مع انه ما كاش بزاف اللي يطولوا في الفيديو، غير شوية. هاي اللي مازالوا يشترك ويدير j'aime وي partager الفيديو. تراك متابع اسطورة اذا مازال كان ودرت كاع عشان نقول لك. هاي السلام، هاي درت j'aime. هاي السلام بلا ما نطول. هاي السلام عليكم.